اهلا وسهلا مرحبا، اهلا وسهلا مرحبا. سمحوا لنا، هذا واش اليوم راه الجمعة، وهذا واش جاب لنا غدوه ان شاء الله. هذا واش كاين، هذا هو 307، 307 تاع 85 مليون راه مازالت كاين. هذه فيها ال froid، هاي هنا froid انترا 2012، انترا 2012 داير لها النيلو. ال froid فيها هنا اللي هي هاي هنا مطرقه بالاخر. ابدا عاد صاروها ثاني نظيف، خير ربي الله يبارك، صلاة النبي صاروها زين، صوالحها كاع فيها، كلش فيها. روح افتح لي المحرك، روح افتح لي، الله يفتح عليك. راهي عندنا قدوة صباح لحوسجيه اللي عندنا، مرحبا بك. فيها موتور مازوت، الحية اللي نقولها لكم خذروها في الفيديو، يبان زين ولا مش زين. فيها حاجة واحدة برك اللي فيها défaut واحد، التيربو مسيبليمي، التيربو صاير له مشكل supprimé، معناتها اللي يحوس يقضي صوالحو يشري لها تيربو والقلب تاعو ولا يخليها. الموتور double V، المفتاح تاع العربي مش محطوط عليه، موتور جديد. وشنو هي التيربو برك توسالو افسد، اللي يحوس يدير لها، يحوس يمشي يدير لها تيربو ولا يشري لها القلب تاع التيربو والله يعاونو. المهم هذه الحاضرة هنا دقادق زينين، صالوها ثاني زينة نظيف، القصعه زينة، الرق البراني فيهم شوي شوي. هنا الداخل ما كانش، هنا هاهي ما كانش السبيقه الداخل، فيها حوايج على برا. الظلمة ما عندي ما صوركم. هذه قدوة اللي يحب يجي ثاني مرحبا به. هذه راهي عندنا في عين وسارة ولاية الجلفه، هذه قدوة صباح تلقاوها عندنا. السموه مازال ما سموناش. سهلا بكم، ها ما ربي يحفظهم ان شاء الله. 2012 شحال ماشية؟ 294 وموتور محطوط. هاي اللي يحوس يجي مرحبا به، وفيها ال facilité، ومرحبا بكم والسلام عليكم.